فيلم تيبدا مع طفل مغربي في محمدية تيفرج كتب وقصص باش يبيعهم قدام الجامع، حتى يوقف عليه ابراهيم بحال انه يشري منه، لكن هو غوت عليه حيت ما صلاش. فاش مجيد خاف منه فقال لي قبل لا صليت، وهو يقول لي لا انت كتكذب، وعطاه من الويل الوجه. جرى عليه صاحبو زهير وحاول يهدنو، جمع ليه كتبو وقال لي سير لداركم. تما جي صاحبو الثالث اللي اصلا ما صلاش معاهم وقال له انه متفق في هادشي اللي دار مع الدري الصغير حيت ناقصه تربيه، وهو عطاه بوماده باش يكبر اللحيه اللي ما عندوش. هنا اللحيه سنه، ولكن باش حن في الدراري او اللي تمام ماشي سنه. فمجيد كان غادي في الطريق ولقى واحد البوبيل فيها الماكله خاسره، بينما كان ابراهيم تيعاود مع صحابو على اللحيه حتى تجي ما تشعر الراس، ومجيد عاود ليه واحد اخر الثانيه في الجلابه وهرب وهو تيضحك عليه. وحتى كان يشدو دخل في واحد الدرزه شيبانه وطاح هو وياه ودار ليه موت احمر تما. ومجيد بقى كيجرب كسات الخوف حتى زقلاتو طروبيل كانت تطرد كفتو، جبت مولاها جبت ليه ودني وانا الديفو ديالو شفت ليه كشوبه وخلاهم مشى حتى رجع للدار اللي هي غابت في السطح، ساكن مع خوه كبير دريس. ومجي جبت التصويره ديال والديه وبقى كيبكي على والديه، وانا ما عمره ما شاف وجه ديالهم، مشاو تحرقوا وهو كان باقي صغير. والسبب لانه متوالد الاب ديالو كان كيكميوش على العافيه في الدار، وخوه وعدوا انه يقدروا يلقاو التصوير ديال والديه عند الزوغي كان في كازا اللي هو صاحب باهم. فاخوه كتب رساله باش لكانت عندهم شي تصور يصيفطوها ليه، وفاش شاف خوه مضروب في وجهه قال له انتقم ليك، خمس ليه وجهه هذا اللي ضربك، وكان كيبين لي الحوايج ديال السطح. خمس لك ماثو ياك خلطي وجهه معاك فيها ترجعي ماك انت. وليني كي تعمل شنو راك كيعمل له؟ غادي يقبض يماك بحال هكا ونقول ليه اللي كان في الطوموبيل غادي يشد لي راسو بحال هكا ونقول ليه انت اللي زعمتي وضربتي خويا الصغير. سال ضرب الدراري الصغير يا ولد الحرام. وهاك خبط هادي على قبل خويا الصغير حتى تجي عيشه وتغوت عليه، وانه وسخ ليها الخاميه ديالها. وهاد عيشه تجيو من العائله عطاتهم بيت في السطح يعيشوا فيه على وجه ماجد. لما يكبر ماجد غتجري لهم. وصلوا مدينه لقاو العربي طفل حتى هو قد ماجد، لكن خدام خدمه كبيره عليه واللي تيبيع كار. ويبان لينا على الحقر على ماجد مبغاش يعطيه بيني حيت ما عندوش الفلوس، تما يجبد الفلوس وخلص عليه على صاحبه. هاك شنو عطاني الجبيليه تخان واخا سيدي قوي السريده. وبقاو كيهضروا. العربي قال له عندك الزر نتا عند خوك الكبير، وتما ماجد يقول له انت عندك الزر عندك والديك. فالعربي ورا ظهروا لماجد والضرب اللي عطاه باه. وتما يجي عنده الزومبي بغا يدير الكارو صح بلا ما يخلصوا، وتما دا ليه الكارو بالسيف عليه. يجي عنده الشيبان وقال لي انا عنده الدول هاد خونا اللي حقروا ديما وراجنا باش يدافع على راسه، لكن العربي ما عمر صاص بهذيك الوقيته. اما جاي ديال السراج ديالو مشى يدبر على راسه. ودريس كان خارج من الخدمه وهو تلاقى مع الشيرو اللي مول تضرب مع الكاس، لكن هو قال لي انه يدي خو صغير السينما وفيلم يبدا مع 80. فهو قال لي يلا معنا دابا. وكاين تما واحد صاحبهم سميتو فارد اللي جا من النرويج، لكن دريس كنت السهره نساخو كاع ما جا دا للسينما. وماجد اللي كامل كيتسنى حتى عسول الحلم ديالو حلم والديه، ولكن ما تيبانش بوجهه ماشي اللي كيبان انه موسب والديه وباغي يشوفهم. وجا الصباح والعربي كان خدام على راسو تيبيع الكارو بيريمي في القهوه، حتى تلاقى مع صاحبو ماجد في القهوه ومشى للبحر. ود ليه بلي غيمشي لكازا باش يقلب على التصوير ديال والديه. غادي نمشي كازا بوحدك. في القهوه عاود فارد ودريس كانوا مريحين، وفارد كان عنده واحد التليفون جديد في ديك الوقيته وفيه كاميرا تبدا ديال الاوبسيون. راه ديك الوقيته راه كان واعر وانه هو غيحل محل بيتزا يدي مع النار، وهو عجبو الحال. وبالصدفه يكون دايز تما ماجد، وفارد يعيط ليه باش يمسح ليه صباطو. خو مرضاش، عرض عليه يمسح حتى صباطو لكن هو ما بغاش. فاش مسح ليه غير فرده هو يجري عليه خوه، بتات الخلعه طاح التليفون في البوطه لا ميغفي ديال ماجد. جا الليل ومشى للدار ولقى التليفون عند خوه ويقول له انت اللي سرقتي ليه؟ قال له لا انا قاطعه في الصندوق ديالو. فهو خلى ليه كيلعب به. وماجد طلب الفلوس باش يمشي لكازا، ولكن خو ما بغاش وقال لي انه بعد يومين يمشي للخارج وماجد يمشي للخاريه. وحشا الصيف الجاي عادي يدي معاه. فهو جا عنده وبغى يمشي معاه، ضربوا بتصرفيقه حتى الصبح. وماجد ما رضاش وهرب من الدار مشى عند العربي البراكه باش يبات عنده. في العربي بالليل ندخلوه، لكن الصباح تفيق للصطاد العربي هي القتله من عند باه حد دخل دري صغير لخواتاتو. وتما ماجد دار على درس ديال التصوير ديال والديه. العربي قبط لها الدريسه بالمقلوب، وتما ماجد عرفوا انه ما تيقاش لكن كيطير في الحساب. سنين باش نخدم كنعرف شحال ولكن الحق خوك تيطالب الحساب. عطاني شحال في الحساب هذا؟ انا حسب لي 123 78. تما عطاه السمطه ديال الكارو وقال له نبيعوا هادشي كامل باش نقدروا نسافروا. تما باعوا شي بركه في المدينه. وعاد بالصدفه تلاقى مع ابراهيم وزهير. زهير قال له انا السبب اللي مخلي العيتي تداو عليهم هو الحجاب، ولا حيدو كانش لقى الشعره منهم. وتما ابراهيم وصاحبه تصدموا وقال له واش انت كفرتي؟ جابوا لي القران باش يوريهم الايه اللي تهضر على هذا الموضوع. وماجد كان مخصي تحت الطوموبيل حيت خاف منهم. فالصاحب بغى يديمارو يمشي بحاله. تما ماجد هرب وشوفوا ابراهيم غوت عليه لكن ما شدوش. ورجع للمدينه عند صاحبو قابع مزيان وراضي باش يبقى خدام معاه. ولما كانوا غاديين بحالهم هو يجي عندهم الزومبي وعشرانه بغاو 10 الحبات وداو ليهم بات الكارو بالسيف. الكارو كان بارد وقديم وهاك ما كان غيموت الزومبي. هو ديك الساعه يتبعهم حتى الصبح يتشمتهم. كان الطوبس كان يمشي عليهم وما يتبعوه حتى الظلم يتبعهم، لكن جاي ما عندوش يقدروا يهربوا لكازا. لكن الطوبس اللي شدو كان غاط وعاود شدو طوبس اخر فلوس باش تسالي اليوم. تما قرروا يشدو طاكسي ديريكت. بعد بزاف د المحاولات لقاو واحد خونا غير ركبهم 8 دراهم، لكن زهروا معوج حيت ركبت معاهم في راس النهار وخمجاتهم الطريق كلها. باش وصلوا قال لهم الطاكسي 12 درهم وبغى ينصب عليهم لكن خلصوا واخا هكا. تما مشى للدار المعلمه ودق وهي تحل عليه بنت صغيره وقالت لي ان الناس تقلب عليهم رحلوا لحي اخر خصهم يعاودوا يقلبوا عليه من الاول وهي بعيده عليهم بزاف. عاود خصهم يبيعوا الكارو باش يشدوا الطاكسي والطوبيس.
وعلى ما كانوا كيبيعوا الكارو تما في المدينه ويجيو عندهم الدراري اللي ساكنين تما بغاو يديروا لهم ديونهم فقروا يدبزوا معاهم كانوا مهربوا فحسب لهم انهم خافوا منهم لكن ما شافوش البوليس موراهم خافوا منهم البوليس واخا هكاك رخاهم حيت عرفهم كيبيعوا الكارو بيريمي واللي فيهم كافيهم بداو خدامين عاود باش يدبروا على الفلوس فتما باش مشى للملبان باش يجيب الماكله فدوك اللي طايفوا معاهم قبيله قصد العربي باش يضربوا فوسم في الماكله والفلوس مشى عند صاحبه لكن وصل معطل ولقاهم عطاوه قطعه ديال العصا والدولي ديالهم فرجع ماجد جاب الماكله من الملبان وشما العربي وصلت بيه العظم وقرر انه يشري موسى باش يقطع كاع الكرا اللي حاقرينو في الطريق ديالهم كانوا استسلموا غادي يرجعوا للمحمديه وطلبهم واحد القرب يعطيهم يشربوا لكن ما بغاش يعطيهم حيت ما عندهمش الفلوس وفي طريقهم يلقاو راجل ما تيشوف ادخل فيه موتو مشى عنده داك القراب وعطاه الماء وعيط للدراري وقال لهم بغيتو نعطيكم تشربوا توصلوا للجامع ولكن العربي هرب وخوا به وما جيت وصل مع الجامع ودخل يصلي واخا ما كانش يعرف ولكن النيه كانت عنده وتما بعد صلاته لحاج عاود الحاله ديال ماجد الفقي تما عاونوا معاه وعطاو واحد البركه ديال الفلوس ومراد ولد الفقي اوصلهم بالطرق الادريس اللي بغاو ورغم العراقيل وصلنا للفيلا المعلومه ودق في ديك الفيلا دخلهم العزات اللي عند الزوغي وطلب منه يعطي شي تصويره اللي عندهم هو عطاهم الفلوس باش يرجعوا لدارهم سوقش لهم قال له انا ما عنديش تصاور كاع ديال والديك العربي خلاه تاخفل ويز لي الفلوس ديالو كامله ولكن مرت الزوغي حنات فيهم وشداتهم ودخلتهم عندها وهي وراتهم ولد بنتها اللي منين تزاد ما عمره ما تحرك وديما مريض بقات تشكي لهم عليه هما ما فاهمينش وغا كياكلوا هي دارت لهم خاطر وجبت كاع الكاتالوج ديال التصاور ديال حياتهم كلها ولكن ما لقاتش حتى وحده ولكن لقات في النيجاتيف تصاور الكاميرا الصمتة وراتهم ملي باش يخرجوا من السيب طريق الخروج ديالهم للدار لقاو الزوغي ساكت ليه القلب وميت فهما هربوا من تما جاو بحالهم من المحمديه باش يخرجوا تصاور داو من السيبر واتفق معاه انه يرجع مع السته مشى للدار باش يشوف خوه ولكن ما لقاش ضرب دور في المدينه على ما توصل للسته د العشيه وجاب تصاور وفي الجرده يبان ليه داك الراجل اللي حقر عليه في الطوموبيل وسبوه قرر ينتقم منه بوحده دخل طوال ديال القهوه هو يخوي عليه الماء مسخ ديال التسيق وخرج عليه فرجع لبلاصتو في الجرده وبقى كيضحك عليه حيت قلبه هو اتصلت عليه ابراهيم وزهير وكانت نيه ديالهم هما يتصالحوا معاه لكن ماجد خاف وهرب ثم تحت الورقه اللي فيها الروسيل السيبير رجع بالعشيه ولكن مول المكتبه كانت تبدل بواحد اخر فاش طلب منه توصل باش يعطيه التصويرات توصل ما كانش عنده وكان طيحو وخو كان دايز في الحومه هو يبان ليه زهير وصاحبو تيعيطوا للمجد باش يعطيوه الروس اللي طيح وجبعوه ما خو حسبوه يضربوه هو يتبعوه حتى هو بقى تابعوه حتى شدوه فاش شدو قال له انا نبغي نعطيه الروس ما بينه وبينه والو خو مشى عند المكتبه تصور دوا ديال خوه ومجد جا الجوع ومشى للسوق ولكن حيت ما عندوش الفلوس عطى مولات الخبز التليفون غا باش يعطيه الخبزه على ما كان هو غيعطي التليفون ليها هو شدو فريد انه هو اللي مسح ليه الصباط وسرق ليه التليفون فعطاه واحد الصرفيقه ومشى وخو مجد رجع لدار فريد لقاه وصل تما وقال انه لقى التليفون ديالو وهذاك اللي مسح له الصباط هو اللي دارو التليفون السيرو ديال البارح كيجبد الصباح عنده بورطابلي شديته ولد الحرام وجبت ليه ودني مزيان ودابا لي واحد العبده خلي لي مرا في يدي وجبد ليه ودني خو كيشوف هاد الديكور وغا حابس راسو وتما اعترف لي ان هذاك خوه ماشي شفار ولكن غطاح له التليفون تما ومجد رجع للسونتر بلاصه ديال العربي وكلاو البيني هو وياه وتما مجد شاف الزومبي وقال لي يلا نهربوا ولكن العربي قال لي لا عندي الدواء ديالو هاد المره وما غاديش نهرب هو يجبد الموس اللي شرا من الشيطان نعول انه يضربو وما عمره يحقرو وصل وقت فريد ويس كان كيقلبوا على خو والزومبي شد العربي وعطاه قتله حيت باع ليه كارو بيريم الناس فكوا العربي جبد الموس وتما الموس تقلب ضرب العربي نيشان الكرشه فسالات ليه حياته ومجد بقى فيه الحال مزيد صاحبه كان كثر من خوه وبعد هاد الازمه فريد وخوه مشاو باش يجدوا الطريق للمطار النرويج شوف خبروا ان مجد تا هو شد الكار موراهم وهنا غادي نشوفوا مجد جالس مولور في الكار وعنده تصور ديال والديه وعرفوهم كيدايرين في الشكل ديالهم وجههم فالعبره من الفيلم هي ان الطفل او الطفل اليتيم تعيش طفوله ناقصه حنان واهتمام مجد ما كانش عنده والديه جوج وكان عايش خواف ومكرفس والعربي واخا كانوا عنده والدين بحال كاع ما كاينين وكانت كاع مسوقه ليه وبا ديما صالحو العبره الثانيه هي الحلم واخا يكون مستحيل بالخدمه يولي ممكن هنا سهل الفيلم ديالنا خلونا الراي ديالكم في هذا الملخص بيس